بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله آدم صفي الله. لا إله إلا الله نوح نجي الله. لا إله إلا الله موسى كليم الله. لا إله إلا الله داود خليفة الله. لا إله إلا الله عيسى روح الله. لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله. لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي. لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهيمن. لا إله إلا الله سبحان الحسيب الشهيد. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الأول القديم. لا إله إلا الله سبحان الأول الآخر. لا إله إلا الله سبحان الظاهر الباطن. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان ربي الأعلى. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان البرهان السلطان. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان.
لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان الخالق المخلوق. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. لا إله إلا الله سبحان القادر الستار. لا إله إلا الله سبحان السميع العليم. لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم. لا إله إلا الله سبحان العلام السلام. لا إله إلا الله سبحان الملك النصير. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. يا عظيم يا الله يا لطيف يا الله يا صمد يا الله. يا حليم يا الله يا خبير يا الله يا سميع يا الله. يا بصير يا الله يا مذل يا الله يا عدل يا الله. يا خافض يا الله يا قابض يا الله يا فتاح يا الله. يا قهار يا الله بحق إياك نعبد وإياك نستعين. الله لا إله إلا هو. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته. والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه. والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك. ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك. ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك. ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رضاك. يا عظيم يا الله يا لطيف يا الله يا صمد يا الله. يا حليم يا الله يا خبير يا الله يا سميع يا الله. يا بصير يا الله يا مذل يا الله يا عدل يا الله. يا خافض يا الله يا قابض يا الله يا فتاح يا الله. يا قهار يا الله بحق إياك نعبد وإياك نستعين. الله لا إله إلا هو. الحمد
لله الذي تواضع كل شيء لعظمته والحمد لله الذي تواضع كل شيء لعزته والحمد لله الذي تواضع كل شيء لملكه والحمد لله الذي تواضع كل شيء لقدرته اللهم لك الحمد حمدا كثيرا خالدا مع خلودك ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون علمك ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك ولك الحمد حمدا لا آخر لقائله إلا رضاك اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته يا خالق يا بارئ يا أحد يا صمد يا الله يا حليم يا كريم يا أحد يا صمد يا الله يا حكيم يا قديم يا أحد يا صمد يا الله يا حكيم يا قديم يا أحد يا صمد يا الله يا سلام يا مؤمن يا أحد يا صمد يا الله يا وكيل يا كفيل يا أحد يا صمد يا الله يا مصور يا مفيد يا أحد يا صمد يا الله يا بعيد يا قريب يا أحد يا صمد يا الله يا ملك يا قدوس يا أحد يا صمد يا الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر
يا سابغ النعم يا قاضي الحاجات يا دافع النقم يا قاضي الحاجات يا جامع الأمم يا قاضي الحاجات يا شافي السقم يا قاضي الحاجات يا بارئ النسم يا قاضي الحاجات يا من علا فقهر يا قاضي الحاجات يا من عبد فشكر يا قاضي الحاجات يا من ملك فقدر يا قاضي الحاجات يا من بطن فخبر يا قاضي الحاجات يا من عصي فغفر يا قاضي الحاجات إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم يا غني يا مغني يا الله يا رب يا رب يا رب يا وفي يا قوي يا الله يا رب يا رب يا ذارئ يا بارئ يا الله يا رب يا رب يا كافي يا شافي يا الله يا رب يا رب يا ظاهر يا باطن يا الله يا رب يا رب يا حافظ يا حفيظ يا الله يا رب يا رب يا مقسط يا جامع يا الله يا رب يا رب الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض
اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. يا منيع يا سميع أعوذ بسلطان الله. يا حنان يا منان أعوذ بسلطان الله. يا معيد يا مبيد أعوذ بسلطان الله. يا مفيد يا مدبر أعوذ بسلطان الله. يا بارئ يا مصور أعوذ بسلطان الله. يا جبار يا متكبر أعوذ بسلطان الله. يا حكيم يا قديم أعوذ بسلطان الله. يا بعيد يا قريب أعوذ بسلطان الله. يا وكيل يا كفيل أعوذ بسلطان الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم
اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. قل هو الله أحد يا حكيم يا قديم يا جليل يا جميل يا مقيل يا منيل يا جليل يا جميل. قل هو الله أحد يا حنان يا منان يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا هادي يا بادي يا جليل يا جميل. قل هو الله أحد يا ظاهر يا باطن يا جليل يا جميل يا قاضي يا عادل يا جليل يا جميل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب. سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.
اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. يا كافي الأمراض، يا شافي الأمراض، يا مفيد يا ودود يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا رفيع يا منيع يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا حليم يا كريم يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا كافي الأمراض، يا كافي الأمراض، يا شافي الأمراض، يا حنان يا منان يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا بعيد يا قريب يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا وكيل يا كفيل يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا كافي الأمراض، يا شافي الأمراض، يا حكيم يا قديم يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا مقيل يا منيل يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات، يا سلام يا مؤمن يا مسبب الأسباب، يا حل المشكلات. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لا إله إلا الله العليم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي. لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين، وارحمني وأنت خير الراحمين، واعف عني وأنت خير العافين، وارزقني وأنت خير الرازقين، وافضل علي وأنت خير المفضلين، وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين، ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون.
بني المؤمنين يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين